يفرح، كل ما فيه جميل ينعش الصدر ويشرح. ألبس الثوب جديدا إن بدا الفجر وأصبح، وتراني كل وقت فيه مثل الطير أصبح، وبه ألم وأمضي مع رفيقاتي وأمرح. أباتي العيد جميل ليته قد كان أفسح. الأوائل صبحا تسابقنا إلى المدارس بهمة الأطفال والفوارس، تجعو من عيوننا أشواقنا للعلم والإبداع والتنافس. صحوت قبل الديك والعصفور، في الخير كل الخير في البكور. فرشت أسناني، عبدت ربي مع أسرتي، استمتعت بالفطور. عقدت عزمي أن أكون الأول. لا شيء يثني عن مسيري للعلا. أهداني الأجداد بيتا رائعا، وسأهدي للأحفاد قصرا أجملا. أنجز واجباتي كل يوم من قبل أن ألهو وقبل النوم. فالعلم قال والدي فريضة كما هي الصلاة أو كالصوم. أحمل حبا لأخي الإنسان كحب أهلي وثارها أوطاني. جدي يا رمز الخير، حياك مساء الخير. من فضلك جاء حفيدك لرياض الزهر يقودك. نتمشى وقت العصر كفراش بين الزهر، فتعلمني معنى الحب وتقوص الطاعة للرب. في الليل تقص علينا، تروي أخبار جهينا. يا ليتك تحيا فينا أعقاب العمر سنينا، لتنير دروب حفيدك بضياء العقل وجودك. يا جدي يا أحلى جد، خدني بحنانك والود. فأنا يا جد صغير بعروق الماء نمير، أحتاج علومك تسقي زرعي في العلم بصدق. فجميل الدنيا علم إن ينفع سوف يعم. أطفال النحل وقد جئنا جيلا يصبو للحرية. تتراقص في صدر الدنيا مثل الأزهار البرية. نحلم بالفجر كي يأتي القلب مليء بالأمل. ونكد ونسعى في الدنيا، نبني بالعلم وبالعمل. ولنا قلب ولنا عقل ولنا فكر ولنا حكمة، وبها نمضي في رحلتنا نحو المستقبل والقمة. للخير نسدد مسعانا، الحق لنا أحلى سنة. من يرعى صغيرا في الدنيا يحمل تذكرة للجنة. يا صيف يا مرحى جئتنا يا صيف مرحى، بعد أن ولى الربيع فقلوب الناس فرحى. صراح الطقس البديع، إن تكن فيك الحرارة فلها شط الجميل. فهو سحر ومضارة، جوه يشفي العليل. متعة أنت وراحة، أيها البحر العديم. أي شيء كالسباحة، كالشواطئ والنسيم. فوق أمواج لطيفة لونها صبح الجديد، باهتزازات خفيفة دورق الهادية يميد. هكذا أقضي صباحي، هكذا أقضي المساء، واجدا كل ارتياحي بين شطآن وماء. القلب الكبير يا زهرتي، هيا معي، هيا تعالي واسمعي أغنية عن قلب من سهرت لتمسح أدمعي. في حضنها ألقى الأمان، ألقى المحبة والحنان، من أجلها أوصلها رب الخليقة بالجنان. وهبت لأجل عمرها، رباه بارك صبرها. الصدق في أفعالها، في نهيها، في أمرها. الله قد أعطى لها قلبا كبيرا ما سهى يوما عن
الذكر الحكيم ولا توانى أولها أمي الحبيبة لا تنام لما يداهمنا السقام هي شمعة من أجلنا شعت إذا حل الظلام دوما تنير دروبنا وتفاخر الدنيا بنا أمه هي أغنية صداحة بقلوبنا عصفورا لأمي قفز قفز العصفور من دفتر شعري طار في الأفق بعيدا نحو أمي أخبر العصفور عني وتلا دفتر همي فدعت لي ثم قالت سوف يحميك إلهي ثم راحت في التمني وأنا قلب يغني مثل عصفور لأمي ويرى في وجهي الحاني وردة فوق الجبين المطمئن ويرى ما بين عينيها سعادتي وحزني وسحابات أضلت أمنياتي سبقت ترنيم لحني عاد للعصفور من رحلته ناقرا في بيدر الشوق الأغاني هامسا من شوقه همستها عازفا فوق المدى من كل فني لحن إخلاص وحب أبعد الأحزان عني. القلم للشاعر محمد علي الربابي. أخذت يوما قلمي غمسته في محبرة رسمت فوق دفتري عصفورة وشجرة الرسم لم يعجب أخي ضحك لما أبصر فقال لي مؤنبا خطوطه مبعترة رأى صديقي قلمي ما بين فكي حجرة فقال لي معاتبا من ذا الذي قد قصره قلت أنا لأنه يرسم مثل البقرة أجابني العيب لمن حمله وسيره يدك علمها متى وكيف تجني ثمره